الملاحظة الأولى أنه بجميع الجثامين الأعضاء اللي تم حصدها أو أخذها هي الأعضاء الآن تزرع بطريقة روتينية، يعني القلب، الرئتين، الكبد، الكلى والقرنية. الجزء الثاني طريقة الحصد. القفص الصدري والأضلاع تم قصه بمنشار حاد، منشار طبي، منشار عظام. تم رفع عظمة الصدر والجزء الوسطى الأوسط من الأضلاع لتمكين من حصد القلب والرئتين بدون أي ضرر للأعضاء اللي يتم حصدها. كل الجثامين تعاني من حرق بالجلد بسبب سائل النيتروجين اللي يستخدم بحفظ الأنسجة. الجزء الأساسي أنه ليس هناك أي ضرر لأي من الأعضاء التي تركت، يعني تم الاستئصال بطريقة جراحية من قبل جراح متمرس. فكل هذه بتزيد من فرضية أنه تم حصد هذه الأعضاء بهدف السرقة.